الحمراء في هذه الأثناء بعد الحركة التي قمت بها. زيدان رقم 7 كان يلعب بفرنسا. اللي انطرد مثل هسه الحالة. زين زيدان. ها حالة. زين الدين زيدان. ها ايش مدريك؟ ضد ايطاليا كاس عالم. مثل هاي الحالة. زيدان. حالة. زيدان. بهاي الحالة. زيدان. ها ضد من؟ ضد المانيا. من هو اللاعب اللي انطرد؟ زيدان. ها. زين الدين زيدان. زيدان. ها مثل هاي الحالة صورناها. زين الدين زيدان. ها مثل هاي الحالة. زيدان. ها ضد من؟ ضد ايطاليا. اللي انطرد مثل هاي الحالة. زيدان. ضد من؟ ضد ايه ما الحالة هسه. زيدان ضد ايطاليا. حالة. بيرانتا. ها؟ بيرانتا. مثل هاي الحالة. زيدان. ها. ايه. طرد. زيدان. ها ايه والله. ضد من؟ ضد ايطاليا. ايش سوالة؟ ضربه كلها. شلون على كله؟ صدره. هيك شلون؟ هاي الحالة. زيدان. ها شلون ضرب كله؟ هيك. ها. والله زيدان. ها يا لعبة. فرنسا ضد المانيا. ضرب كله وانطرد مثل ها ده كان كله المشهور طش. زيدان. ها ضد من؟ ضد ايطاليا ضربه هيك. عافية.